في نفس التوقيت من كل عام تبدأ جماعة الهيكل المتطرفة بشن غاراتها على المسجد الأقصى لاقتحامه بغرض تقديم القرابين. تقاليد متطرفة يبدأ اليهود بالتحضير لها قبل أسابيع، ويقدمون الغالي والنفيس من أجل تحقيقها من أعمال عدائية وإغراءات مادية، ليجد الفلسطينيون أنفسهم مضطرين للدفاع عن حرمة الأقصى. وفي كل عام يجد الفلسطينيون أنفسهم في مواجهة أخطر من الأعوام السابقة، وهذا ما قد يشعل حربا دينية كبرى في الأعوام التالية. ذلك لأن اليهود وفي كل عام يحاولون أكثر الاقتراب من هدفهم الأسمى. فما هو هذا الهدف؟ وما هي قصة عيد الفصح اليهودي؟ ولماذا يحرق اليهود فيه الخبز ويتخلصون منه بأي طريقة كانت؟ هذا وغيره ما ستتعرفون عليه في هذا الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو. عيد الفصح أم عيد الربيع؟ يعتبر من أحد الأعياد الرئيسية اليهودية يحتفلون به لمدة 7 أيام، ابتداء من منتصف شهر نيسان اعتمادا على التقويم اليهودي، وذلك لإحياء ذكرى هروب بني إسرائيل من مصر الفرعونية. وبحسب الرواية اليهودية التقليدية فإن بنو إسرائيل كانوا عبيدا لدى المصريين، ومن ثم تمردوا على الفراعنة فهربوا إلى بلاد كنعان هربا من بطش المصريين. والبعض يشير إلى أن عيد الفصح يسبق الخروج من مصر بكثير، وتفسر طقوسه على أنها تطهير للمنزل من قوى الشر. يبدأ اليهود طقوس الاحتفال بصيام اليوم الذي يسبق عيد الفصح، ومن أبرز التقاليد خلال العيد هي امتناعهم عن تناول الخبز أو أي طعام مصنوع من العجين المختمر، وبدلا من الخبز يأكلون فطيرا غير مختمر يسمى ماتسا. ويعود سبب ذلك إلى امتثالهم للذين هربوا من بطش المصريين، فأثناء خروجهم على عجل لم ينتظروا انتفاخ العجين عندما جهزوا المؤونة. من أجل ذلك يلجأ اليهود إلى التخلص من كل المأكولات المخبوزة بشكل كامل عن طريق الحرق أو التوزيع. ومن التقاليد أيضا عشاء العيد، أو ما يعرف باسم ليل هيزدر بالعبرية أو ليلة المنهاج، حيث يجتمع أفراد العائلة خلال هذه الليلة ويؤدون سلسلة من الطقوس الدينية ويراجعون فيها منهاج الطقوس والصلوات. لكن التقليد الأكثر خطورة والأكثر عدائية، والذي يسعى اليهود في كل عام إلى تطبيقه، يكمن في تقديم القرابين من قبل جماعات الهيكل المتطرفة. القرابين في المسجد الأقصى. يعتبر تقديم القرابين لدى اليهود من أهم تقاليد عيد الفصح، ويعتقدون أن تقديم تلك القرابين في المسجد الأقصى له رمزية خاصة. وفي كل سنة تكون التحضيرات لتقديم القرابين أخطر من السنة التي كانت قبلها، تلك التحضيرات التي قد تشعل حربا دينية كبرى في المستقبل. وجاء هذا العام بتحضيرات وصفت بالاستثنائية، ففي عام 2015 أقيمت الطقوس بالقرب من رام الله، ثم في الأعوام اللاحقة قدمت القرابين في حارة المغاربة وجبل الزيتون. أما في العام الماضي فقد أقيمت الطقوس بالقرب من حائط البراق. هذا النجاح في الاقتراب جعل الجماعات المتطرفة تعتقد أن الوقت قد حان لتقديم القربان في ساحة المسجد الأقصى. وكانت الشرطة اليهودية قد تلقت طلبات عدة من أجل السماح لبعض الجماعات بتقديم القرابين في المسجد الأقصى، وأبرز تلك الطلبات جاءت من رافائيل موريس زعيم حركة العودة إلى جبل الهيكل المتطرفة. كما أعلنت جماعات متشددة تقديم مبلغ قيمته $3000 لمن ينجح بتقديم القرابين داخل المسجد الأقصى، $250 لمن ينجح فقط بإدخال القرابين إليه. برأيك، هل سينجح اليهود يوما ما بتقديم القرابين في المسجد الأقصى، أم أن للمقاومة الشعبية الفلسطينية رأي آخر، خاصة أن الفلسطينيين في هذا الوقت من كل عام يسطرون الملاحم في الدفاع عن المسجد الأقصى؟